حنا ما مخلوعينش من هذا الماتش حيت فايت لعبنا معاهم عارفينهم كيف كيلعبوا. الحمد لله حنا كنوجدوا ليهم، وكما قلت من الاول حنا ما كنخافوا من التفرقه. الحمد لله عندنا ستاف مزيان كيصاروا على ودنا وكيخرجوا لنا فيديوهات مزيانين باش نقدروا في الماتش داكشي كيقولوا لنا نطبقوه، وان شاء الله غنطبقوه ان شاء الله غدا، وغنفرحوا الجماهير ديالنا والعائلات ديالنا كاملين ان شاء الله. C'est une bonne affiche, je pense. Ça va être un match difficile pour nous, comme pour eux. On devra rester solide derrière et aussi être efficace devant. Je pense que ça va être un match assez difficile.